السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة لكم فيديو جديد من قناتي اللي هي مريم جاي. قبل ما نبدا الفيديو ما تنساوش ديروا جيم والابوني وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو. وهيا نبداو اللعبة. كانت اللعبة هي دوكا يجيبوا لنا كلاب ويقولوا لنا واش نديرو لهم، ولازم هذوك الكلاب ما يستاءوش كي نلعبوا شوية تفهموا طريقة اللعبة. عاوليك لازم حتى ما يستاش. هو يقول لك هنايا كون نخلوه يستنى يستاء، ثم هادوك عطات لي 19. هاي مليح كي راحت. كون نخليه فرحان يزيدو يعطولي كثر دراهم. والله ماركيتوش دوك تديه شري 19. يا دوك يستاء يا بدل انت بدل استاء. شوفوا 16 قاع الكلاب يدوشوا. يما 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 قاع الكلاب، قاع الحيوانات ماشي غير الكلاب. ها قاع الحيوانات شفتوا، مرة يجي كلب مرة يجي السباع هذا. يا مليح كما زالوا هايل. شوف ديال 19 كامل كيديروا الحاجه اللي هم حابينها يروحوا يلعبوا من بعد. ما باليش علاه، بالك يعجبهم من الحال كي يلعبوا. بالك 16 وكملنا اليوم الاول. وعلى فكره عندنا 3 جولات. هاي نلعبوا الجوله. راحوا اليوم الثاني، يعني اليوم اللي مراه، ماشي غدوة ان شاء الله. نخطاو اللعب. سمحوا لي انا بارطاجي في اللعبة. استنى واحدة تجي. قاع اللعبات لازم تستنى، فهمت علاه؟ هاي دوك يجيبوا لنا حيوانات. الاول يكون يروح سعيد باسكو واش يسحق يكون فارغ. لا دوك يستاهيا المستاء. يا خلص كمل استاء 6. شفتي يما مستاء دوك تعطيلي 6 ولا يا عم يديروا لي في السكارة هادوما. لا عم يديروا لي في السكارة. وي يا مكمل يما. يا دوك هو زعف هذا خلاص دوك يموت. دوك بلي ماشي يموت يعني قاع. يا دوك شو بك ولا عقل وطار. ما بدك لي والو، راح هذا باسكو غلق المصر. لا غير صح يزعف واحد يزعف معاه الباقيين. ها دوك تروح ما يمد لي والو. ها عنده زهر. فانتهت الجولة الثانية. دوك نروحوا للجولة الثالثة ان شاء الله تكون هايلة.
هاي إن شاء الله تكون يعني اليوم اللي بعده يوم سيد عضلات. شو عضلات ديالو سيد عضلات دوك يزيدو هذا تاني سيد عضلات عنده زوج أرنب وشادي. كمل قبل ما يستاء. هو كاين زوج من هذاك الرجل سيد عضلات، زوج من سيد عضلات. لا غير زوج كانوا ماركيتو تشوفوا شباب المكان اللي مراهم يديروا فيه. لا غير شباب هذا شباب المكان مدت لي 9 باسكو ما فرحتش بزاف، باسكو ما فرحتش مليح كما استاءش. كون يستاء ينقصوا لنفسهم، ولو كان ما يستاءش ما ينقصولناش. استاء هذا تبدا شوف لازم نضيفلو دوك يولي نقي. هاولك يولي نقي. هاولك استاء ثاني جا واحد واستاء. ماما ما يجوش كنكون نضيف لهذا بالك كي يستاءو بزاف ندي بروسي نضيف لهم. هايلك مازال ما جاو. وخلاص راني ربحت في هذه الجولة. إذا عجبتكم لا فيديو ما تنسوش ديروا جيم والابوني، ما تنسوش تكومونتولي وديروا هاشتاج حملة توصيل مريم جاي لا 10 مشتركين. باي.